انت قبيلة سولتيني على الدورو، بغيت نسولك اخويا وحاشا كاين شي كلب تيهرب من دار العرس؟ ها بيني وبينك اخويا 28 سنة والو، 28 سنة اخويا حتى شي حاجة. درس على دار راسك، وخاصك الا بغيتي تمشي دوز راه يعطوك rendez-vous فيه شهرين. وتخيل معايا انت انسان في الدرس اخويا شهرين، هذه حاجة. هذه كيفاش يقول لك برا وسط من قش ديال. هو خويا هذا السؤال واسمح لي خصك تسولوا الناس اللي الفوق، علاش هاد الناس هادو كيمشيو يريسكيو برواحهم؟ عرفتي اخويا قبيلة فين معلقين؟ والله يا خويا معلقين في الصور قداش معلقين فوق منه وكليموجين وكيشيروا عندنا بواحد بحال التينيس. ماشي كيشير عليك كيبغي يدعرك، ماشي يشير على بنادم شي فيزي فيك تيضرب فيه اخويا. يمينا بالله لو واحد الدري اخويا تضرب من هنا يعرف شي حالته وما تقدش تشوف فيه. الا بغيتيني دابا نوريك فيديو عندي في التليفون ديالهم هما كيشيروا عندنا بكليموجين، نوريه لخويا باقي عندي فيديو والله العظيم. المسؤول اخويا هو الدولة، لا ما نبقاو نغطيو اخويا السما بغربال ولا نغطيو الشمس بالغربال. المسؤول اخويا هما دوك الناس راه قهرونا اخويا وحق الرب العظيم يا حشوم، راه عيينا والله شي عيينا قسما بالله. راك ما بانش ليها هيبة بريس اخويا ما نجيش نوقف، راه كنحترموا هذا المنبر اخويا. نتمناو اخويا نتوما ديروا مجهود تسولوا دوك الناس كلهم اخويا الشباب هادو عارهم علامن، واش ما غتحاسبوش علينا؟ راه حنا راعيه ديالكم، راه نتوما ما باغيين والو. غيكذب عليك كذاب، راه ما باغيين والو اخويا، راه بغينا وظيفة البنادم يخدم فيها وبلاصه فين يسكن. هذا هو شوف الحلم ديال اي واحد هنايا ونتحداك كنعرف فين حتى واحد غتسولو توفر ليه خدمة، نقولوا حنا ب 4000 درهم، والله يا خويا ما يهرب من هاد البلاد. يلا والله ترى بلادنا زوينة، حنا راه ماشي ما كنحملوش المغرب، ترى المغرب اصاحبي راه كبرنا فيه، راه بلادنا هادي اخويا. راه الناس اللي شادين المناصب راه قهرونا اصاحبي. تخيل معايا انت هاد الوباء هذا اللي جا، بنادم راه كلا فيه العصا ديال بصح. انا كنهضر معاك اخويا هاد الوباء هذا خدمت فيه وقع شهر ولا ما عرفتش شهرين، هو اللي خدام فيه عامل في واحد المعمل حدانا في حي الصناعي مجموعة 6. والله يا خويا ما عارفين بالله. انا يلا عيط لي الاخ ديالي قال لي الوالدة ديالك راه عيان، شو كدير وترجع. شنقول انا 0 درهم جي قطع ليا ولا جيبني، شي واحد ما ضربك على يدك، ما قلت لهم والو. انا واقف اخويا شاد الفيسبوك طالع هابط كيبان لي بنادم باش غنجرب زهري. هادشي اللي كاين اخويا. نكذب عليك اخويا غنعاود، عرفتي علاش؟ ما كاش ما حتى حاجة اخويا ما مفرحانه في هاد البلاد. عشان انت راه غتكون عارف الناس المحيط ديالك خوتك عائلتك نفس هذا المشكل كيعيشوا حتى هما. راه حتى حاجة اخويا ما مفرحانه في هاد البلاد بالله. انا شنقول لك هضر استضرتني الراميد اللي كيقول لنا الراميد يمينا بالله خويا rendez-vous فيه شهرين، وانت بيني وتخيل انت يا خويا في الدرس وبنادم عطاك rendez-vous فيه شهرين، وهادي بلاد هادي. اللهم امين واسمح لينا.